أهلاً بيكم في أول حلقة من بودكاست تاريخ مصر القديمة اللي هياخدنا في رحلة عبر آلاف السنين لنتعرف على حكاية أول حضارة في التاريخ. قبل ما نبدأ، عاوزك تتخيل كده أنت واقف على ضفاف نهر النيل، حواليك أراضي خضرة ومياه النيل اللي بتلمع تحت الشمس. الناس زمان هنا كانوا شايفين النيل ده مش مجرد نهر، لأ، ده شريان الحياة اللي لولاه ما كانش هيبقى فيه مصر ولا حضارة. طيب، تعالوا نرجع شوية لورا جداً. قبل ما تظهر الحضارة، كانت مصر مقسومة لمملكتين، مصر العليا اللي في الجنوب ومصر السفلى اللي في الشمال، والاتنين دايماً في صراع، كل مملكة بتحاول تسيطر على التانية. بس كان في حاجة أكبر من الصراع ده كله. المصريين كان عندهم إيمان قوي جداً بالآلهة والأساطير. فاكرين لما قلت لكم عن نهر النيل؟ كانوا شايفين إن كل حاجة حواليهم ليها إله. النيل ليه إله، الشمس ليها إله، حتى الأرض والسماء كانوا مؤمنين إنهم تحت حكم آلهة قوية. نبدأ بقى بالأسطورة الأشهر، أسطورة الخلق. المصريين كانوا بيؤمنوا إن العالم كله بدأ من بحر ضخم اسمه نون. البحر ده كان لا نهائي، مفيش أرض ولا سماء، كل حاجة كانت ظلام ومياه. وفجأة طلع منها إله الشمس رع، الإله اللي هيخلص الدنيا من الفوضى ويجيب النور. رع هو اللي خلق الأرض والسماء، وهو اللي جاب الحياة للبشر. كل يوم رع بيطلع على السماء، بيضيء العالم، وبالليل بيخوض معركة ضخمة ضد قوى الظلام والشر عشان يرجع يشرق تاني في اليوم اللي بعده. طبعاً الحياة ما كانتش كلها شمس ونور، كان فيه إلهين كبار في الصراع، أوزوريس وست. أوزوريس الإله اللي علم المصريين الزراعة والحياة المستقرة، كان محبوب جداً. الناس كانت بتقول إنه هو اللي علمهم إزاي يبنوا بيوتهم، يزرعوا أراضيهم، ويعيشوا في سلام. بس أخوه ست كان مليان غيرة وحقد، وقرر إنه يقتل أوزوريس علشان ياخد الحكم. تخيل كده، ست عمل فخ لأخوه أوزوريس، حبسه في تابوت، وبعدين رماه في النيل. طبعاً الناس كلها كانت حزينة، لكن مراته إيزيس ما سكتتش. هي كانت إلهة السحر، فقررت إنها تدور على جثة جوزها عشان ترجع له الحياة. إيزيس لفت مصر كلها لحد ما جمعت أجزاء جثته اللي ست قطعها، وبمساعدة ابنها حورس وأخوه أنوبيس اللي كان إله التحنيط، قدروا يرجعوا أوزوريس للحياة. لكن مش للحياة على الأرض، لأ، هو رجع يبقى ملك العالم الآخر. وهنا يجي دور حورس ابن أوزوريس. حورس دخل في صراع طويل مع عمه ست عشان ياخد حق أبوه. الحكاية دي مش بس أسطورة، دي كانت مثال للمصريين عن العدل والانتقام من الظلم. حورس في الآخر انتصر وبقى هو الملك، وبدأت فترة من السلام والاستقرار في مصر. نرجع بقى لأرض الواقع ونتكلم عن توحيد مصر. بعد الصراعات دي كلها، جه واحد من أهم الشخصيات في تاريخ مصر، الملك نارمر. نارمر كان أول واحد يوحد مصر العليا ومصر السفلى، ويعمل من البلدين دولة واحدة. توحيد مصر كان خطوة ضخمة في بناء الحضارة اللي هنعرفها بعد كده. نارمر مش بس كان ملك، لأ، كان عنده مكانة شبه إلهية. المصريين كانوا بيشوفوا الملك على إنه الإله على الأرض، وإنه بيحكم بسلطة الآلهة. نارمر اختار عاصمة لمصر الموحدة اسمها نخن، اللي موجودة في جنوب مصر دلوقتي. وكمان كان عنده تاج مميز، نصه بيمثل مصر العليا والنص التاني بيمثل مصر السفلى، وده كان رمز لتوحيد البلدين تحت حكمه. في الوقت ده المصريين ابتدوا يبنوا أول المعابد والمدن، وبدأت الحضارة المصرية تاخد شكلها المعروف. بدأوا يكتبوا التاريخ بتاعهم على الجدران والمعابد، واستخدموا الكتابة الهيروغليفية اللي لحد النهاردة بتدهشنا بكم التفاصيل اللي فيها. ومش بس كده، المصريين كمان كانوا شغالين على حاجة تانية، وهي بناء الأهرامات اللي بقت رمز للحضارة دي. لكن الأهرامات دي لسه هنتكلم عنها بالتفصيل في الحلقات الجاية، لأن وراها أسرار وقصص مذهلة. دلوقتي المصريين كانوا بيعيشوا حياة متوازنة بين الدين والحياة اليومية. كانوا مؤمنين بفكرة الحياة بعد الموت، وإنهم لما يموتوا هيعيشوا في العالم الآخر مع أوزوريس لو عاشوا حياة كويسة. عشان كده كانوا بيهتموا قوي بالتحنيط، وبيعملوا مقابر ضخمة للملوك زي الأهرامات عشان يضمنوا إنهم هيرجعوا للعالم الآخر بأفضل شكل.
الحلقة دي كانت بداية الرحلة. استنونا في الحلقة الجاية اللي هنتكلم فيها عن الفراعنة الكبار وأسرار الأهرامات اللي لسه بتدهش العالم. متنسوش تعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان متفوتوش أي حلقة.